اليوم جلستنا راح تكون مميزة برفقة الفرقة البصرية. منورينا شباب، كل عام وانتم بألف خير، وأهلا وسهلا بكم في هذه الجلسة البصرية. أيضا أحبة المشاهدين، اليوم ويانا نجم من نجوم الغناء العراقي، الفنان المتألق دائما وصاحب حضور دائما، الفنان كريم منصور. كل عام وانت بألف خير. وانت بألف خير والمشاهدين بألف خير. أهلا وسهلا بك. مرحبا. أيضا الملحن البصري المتألق دائما كاظم قزار، كل عام وانت بألف خير. وانت بألف خير وجمهوري العزيز بألف خير. أهلا وسهلا بك. وأيضا الفنان إبراهيم الزيدي، كل عام وانت بألف خير وأهلا وسهلا بك. الله يخليك ويسلمك الله. ومرة أخرى نرحب بالفرقة، الفرقة البصرية، ونقول لكم كل عام وانتم بألف خير وعيدكم مبارك وأيامكم سعيدة إن شاء الله. أستاذ كريم، بالبداية راح نبدأ معاك الحوار، وشلون شفت العيد هالسنة في البصرة؟ والله العيد جميل، ولكن نتمنى أن يكون أجمل. إن شاء الله بوجودكم. صدفة يعني مفارقة هي قد تكون. وأني صغير يعني انتقلنا من البصرة إلى ميسان. كنت أقضي العيد أرجع بالبصرة أيام العيد، والآن شاء الصدف أن أكون في هذا العيد أيضا بالبصرة اللي هي مسقط رأسي يعني. إن شاء الله. طبعا هي مدينتك ومدينة العراقيين. مدينة العراقيين كلهم. أنا أحب أسألك أستاذ كريم، يعني علاقتك في مدينة البصرة غير الطفولة وغير هو يعني مرة صارت لنا مشكلة، يعني زعلوا يعني بالعمارة زعلوا من قلت يعني مسقط، يعني هو ولادتي بالبصرة، إيه يعني ما أقدر أنكر هذا الشيء. والدي الله يرحمه كان يعني يعمل بالموانئ العراقية، وكنا احنا بالبصرة في منطقة الأبلة، وهاي كانت بدايتنا وطفولتنا في مدينة البصرة. الموضوع لا مناص منه يعني. أكيد يعني البصرة فذكرياتنا وطفولتنا وحتى صبانا يعني اللي هو ما بعد الطفولة يعني كان بالبصرة. ما أعرف يعني هو تدخل بوات، يعني أنا زرت كثير من البلدان لكن ما دخلت السعادة الروحي بكل البلدان مثل ما تدخل السعادة وأنا داخل على بوابة البصرة. يعني ما أعرف هذا الشيء مو يعني ما أعرف. أكيد يعني هو هي مدينة البصرة يعني هي مدينة كل العراقيين. بس طبعا ها وأنا جاي من العمارة حتى ليس لنا مشكلة. يعني أول مرة تفوت على العمارة بعدين تمر على لازم إيه هو الطريق، وأنا ما أجي على السريع. أكيد. حتى تمر على مدينتك الثانية مدينة العمارة. أكيد. نعم. أستاذ كاظم قزار، يعني شلون العيد وياك هذه السنة؟ والله كل عام وأنتم بألف خير وللعراقيين بألف خير. حقيقة أحب أعيد الفنانين وعلى رأسهم الأستاذ مجيد العلي والفنان المتألق طارق الشبلي وطارق شعبان وجميع وجه لهم تحية. العيد طبعا نتمنى احنا هالعيد يصير أكثر يعني طراوة وحلاوة حقيقة، لأن شفنا ما شفنا يعني نتمنى يعني إن شاء الله هذه الغمة زالت عنا إن شاء الله، وأيام جميلة إن شاء الله نعيش إن شاء الله. إن شاء الله. الفنان إبراهيم زيدي، كل عام وأنت بألف خير مرة أخرى، وأيامك سعيدة، وأيام العيد في البصرة شلون؟ والله أيام العيد كلش حلوة وجميلة يعني، من حدائق ومنتزهات والناس فرحانة ومعيدة يعني هذا العيد. أكيد إن شاء الله. أستاذ كريم، في البداية راح نبدأ معاك، شو محضر لنا اليوم من أغنية؟ والله هو بصراحة هي مو مال العيد لكن مطلوبة يعني. هي مطلوبة يعني دائما. هو أغنيتين دائما مطلوبة. قبل ما نغني ذكرني الأستاذ كاظم. نعم. يعني إجا اسم الأستاذ طارق الشبلي. هو بصحة يعني إن شاء الله نتمنى له الصحة والسلامة إن شاء الله. نتمنى له أن إن شاء الله يرجع لنا بالسلامة ويا رب ان شاء الله صحة يعني دعانا ما نملك الدعاء يعني كل من شاهدنا وكل من يتابعنا ان شاء الله نتمنى يعني من وبالتحديد للملحن الكبير طارق المسؤولين ان ينتبهوا لهذا الملحن الكبير يعني. ان شاء الله ان شاء الله. رسالتك توصل. اما بصدد التقديم فراح نقدم قصيدة لكاظم اسماعيل القاطع، والاغنية ايضا لها غريبانه مسموعة. نعم. من روائع من تلحين اداء اللحن الأخ الفنان عودة فاضل. نتمنى أن نتوفق بها إن شاء الله. يعني إن شاء الله دائما إن شاء الله نسمع من عندك إن شاء الله. إن شاء الله. بحالنا، احنا الغريبين منو بحالنا، احنا الغريبين، ومنو يسأل علينا احنا البعيدين البعيدين، ومنو يسأل علينا لما نغيب حتى لو غيابي يطول سنين، يطول سنين سنين. احنا المحدنا المدري منين منين منين، مكتوب بجناسينا، مكتوب بجناسينا غريبين غريبين، دول احنا البعيدين. خلصنا عمرنا بالمحطات سفر، وبيوتنا ظلت ناشين، غنينا وعلينا علينا التمت الناس، وانا وصاحبي ما نعرف الناس، وبعنا عقولنا بسوق المجانين. غنينا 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 وعلينا علينا التمت الناس، وانا وصاحبي ما نعرف الناس، وبعنا عقولنا بسوق المجانين. تمنينا الممات بغير تعذيب، وعلى المد قلبنا صار لسنين، فض الازدحام وقلت الناس، وما قدامنا بس واحد اثنين، يوصلنا السرى ويتعجل الموت الموت يم رقابنا وتعال السكاكين، دول احنا البعيدين، احنا الغريبين، دول احنا البعيدين. خيام علي الليل ويدي على خدي يا ابو مرايتي مع زياد، حزني على قدي يا ابو امثال وتشوشي، ويدي على خدي يا ابو مرايتي مع زياد، حزني على قدي يا ابو يا غريب غريب انا ينسوني بعيدا بعيدا ولي تركوني يا ابو. ما يحلى هذا العيد إلا بوجودك يا غالي، احنا الماني. تلم كل كون وتجيبه من يوم ما بدل انا بخيط من شيلة امي يوم. غريب غريب انا ولي نسوني يوم بعيد انا ولي نسوني. لا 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 لا. دورت بالصفنات صفنة انت من يوم لما انقطعت الياس صرت انت كل يا دورت بالصفنات صفنة انت من يوم لما انقطعت الياس صرت انت كل يوم. غريب انا، غريب انا، واهلي نسوني يوم بعيد بعيد انا ولي نسوني يوم. احسنتم شباب واحسنت استاذ كريم، واكيد العيد يحلى بوجودك ويانا ووجود الشباب منورينا ووجودك في مدينة البصره. بس انا هسه يعني قاعد يمك بقلق من وراء الغتره. هي أول مرة لو تجربتي شنو؟ بيها، لا، مرة صارت بيها فقرات من وراها. سلامتك ان شاء الله. يعني اكيد. البارحة يعني اخوي ابو محمود راح جاب خياط الاخ حمزه، سوى دشداشه على السريع وطان الغتره مالته. قلت لهم خل اسوي بروفه بيها بالليل. يعني شلون سويت بروفه؟ قعدت تفصل؟ والله لا، يعني قعدنا بالبيت ولبست وقلت لهم حاولوا تحجون وياي بسرعة والتفت، والله توقع لهم. اكيد استاذ كريم، منورنا اليوم ان شاء الله. الله يسلمك، الله يخليك. اكيد كل اغنية لها طقوس خاصة يعني. هذه الاغنية غريبانه، يعني لها اجواء خاصة من كتبت او؟ والله احنا كان الفنان الكبير سعدون جابر عنده استوديو ببغداد بالوزيريه، يعني بيشبه بالمقهى للاصدقاء ونلتقي به. فاليوم واحنا ملتقين يعني اجى الاخ عوده فاضل، يعني بشكل تلقائي غنى، مو حتى يسمعنا، غنى غريبانه. انا كان عندي وضع وظرف بصراحة يعني ظليت ابكي على الاغنيه. اغنية قال له اذا انت تبكي احنا شو نسوي؟ قلت له والله هاي ما نعطيها لاحد انت. قال لي لا والله، قلت له انا اريدها. وأبدعت وصارت فيها أستاذ. صارت يعني، والناس قبلوها يعني. هي مطلوبه يعني، يعني اكثر جلسات واكثر. قبلوها يعني هي شوية وبس شوية تعال يعني خففت أكيد. يعني خففت مني من بس تعال يعني. إيه. دائما استاذ كاظم، اكيد يعني سفرك الدائم اكيد يعني حسيت فد مرة بغربه، تحن لاهلك، للبصرة. شيء اكيد طبعا. حقيقة اخر سفره لي كانت لصربيا، فحاولنا انه نوضح فلكلورنا لان نشوف كان في السابق مهرجان مثل بابل، نشوف الفرق الاجنبية تجي تقدم فلكلورنا، تراثنا حقيقه. فحاولت انه اصنع فد شيء، انه سويت دراسة لاغنية صربيه اختاريتها انه هي اغنية مشهوره، فخليتها بايقاعاتنا. ايقاعات بصريه. اي، وتعرف انه لازم من الحنها لازم بمقامين. فاخذت الاغنيه، يعني ظليت اكتب شهر انه شلون دخولها. المقام سهل يعني. بس هو الكلام يعني كان. اي، الكلام كان شويه. خلينا نسمع الاغنيه استاذ كاظم. ممكن اسمعك يعني مقطع من عندها. لا، احنا نريدها كلها. كلها. بالصربي لو؟ الريشه. اسمعك بالصربي. اي طبعا، اكيد استاذ كريم بالصربي. Zašto si ti kosa Bobilela droža Dalidena moža Bobilela droža Zašto si ti kosa Bobilela droža Dalidena moža Bobilela droža دالتنا موشة او بليلة دروجة دالتنا موشة او بليلة دروجة Zašto si ti kosa Bobilela droža دالتنا موشة. احسنت استاذ كاظم. احبتي المشاهدين، فاصل وراجعين. زين تقدم لك أحلى مفاجأة خلال شهر رمضان المبارك وعيد الفطر: 15 سيارة كورولا، وخمس سيارات تويوتا برادو، و18 صك بقيمة 4 ملايين دينار عراقي. أرسل رسالة إلى 4443 وادخل السحب لتكن أحد الرابحين بمسابقة سيارات وملايين. يوميا تحصل جائزة، يوم كوريلا ويوم 4 ملايين وكل سبت سيارة برادو. كل ما تشوفني داخل المطبخ كأنها شافت جني. ده تتفرج على شنو؟ اجيب لك بوب كورن؟ يتحجج باي سبب على مود يدخل المطبخ. امك على الخط. الو. عطشان، اريد اشرب، بس بصراحه كنت ادخل المطبخ على مود اشوف شطارتها بالاكل. لأن عافية مستخلص من قلب حبات الذرة، فهو صحي أكثر ويناغم مكونات طبخك وينطيه الطعم الألذ. عافية لأكل صحي وألذ. عافية بصحة وعافية. هي. I feel you touching me in the pouring rain. How deep is your love? Your love? How deep is your love? I really need. لا تستهن بإطفاء مصباح زائد، فإنه حتما سيضيء في بيت جارك. رجعنا لكم احبتي المشاهدين، وكل عام وانتم بالف خير وعساكم من عواده، وجلستنا البصريه والشباب المنورين اليوم والفنانين المتالقين. ونرجع للفنان ابراهيم الزيدي، شنو محضر لنا اليوم من اغنيه؟ والله محضر أغنية من الفولكلور العراقي القديم. إيه نعم. اي اغنيه محضر؟ عيني دكتور. ويشرفني ويسعدني أن أقدم هذه الأغنية وبحضور الفنان الكبير كريم منصور أبو حاتم، ويشرفني أن أتعاون ويا الأستاذ كريم منصور وأتعاون مع الفنان كاظم جزار. كل التوفيق. الله. احنا حاضرين. الله يخليك استاذ، الله يسلمك ويخليك. نسمع من عندك. نعم. Thank you. يا ويلا يا ويل يا ويل. دكتور بيلم، دكتور، دكتور بيلم، لا هو عشق لا هو لا لا هو. نيران ما تنطفي، نيران ما تنطفي، والقلب ينشوى. يا دول توصفه للمحترق قلبه، يا قلبه، يا دول توصفه للمحترق قلبه، يا قلبه، قلبي رواه الحزين غير الحزن ما. عاين يا دكتور. القلوب ميعود. هاي عايل يديك دار الدمع يجرح لي الخدود. ولو القي العشرة شمع محبوب ميعود. آهات ودموع وجويات الضلوع، آهات ودموع دموع وجويات الضلوع. ما اقدر اتحمل بعد لا سيق ولا جور. عايل عايل يدك نور، لك عايل عايل يا خالي. الروح ما تحمل بال لا سيوم لا جور. عايل عايل يدك نور. احسنت فنان ابراهيم زيدي، يعني انت دائما تغني الفلكلور. مطلوبه الاغاني الفلكلوريه القديمة يعني. وهاي بصراحة هسه الاغاني الحديثة يعني ما. طيب اغاني جيل الرواد يعني ما تضيف لك؟ اي نعم، انا تولعت بالفنان المرحوم رياض احمد. طبعا. فنانين سعد الحلي وغيره يعني من الفنانين. نعم. اكيد يعني هم اغاني رائعة. نعم. استاذ كريم، نريد نعرف اخر مشاريعك، اخر اعمالك الفنية. والله انا عندي حقيقة تراكمت المشاريع. هو هسه المشروع يصير بي متراكم يعني، لانه لبعدي عن البلد، مهمة تربوية يعني خارج القطر، صار اكثر من سنة. وان شاء الله الان احنا يعني ناويين ننفذ. يعني الاعمال قيد التنفيذ. ومجموعة اعمال لمجموعة من الشعراء. منهم الراحل الكبير كاظم اسماعيل القاطع، الله يرحمه، والشاعر المبدع سعد بن قاسم ونعم والجبار صدام، وايضا لكريم خليل الراحل ايضا الله يرحمه. وبالنسبة للملحنين للفنانين كاظم فندي وكوكب حمزة، تحياتنا عمالقة ايضا للراحل طالب القرغولي. يعني اوكل انه اغني الاغنية اللي قالها باخر لقاء واكملها الشاعر البصري، لان كانت مقطع لزامل سعيد فتاح وما كامل، ف يعني اناط مهمة اكمالها للشاعر البصري الاخ مهدي السوداني. تحياتنا الاستاذ مهدي. وحقيقة سمعناها اكملها بحيث ما طالع من ماهية الموضوع. يعني. نعم. نفس روحيته. نعم. بالاضافة الى ملحنين الشباب اخرين، ابراهيم السيد و الاخ جعفر جاسم، و يعني ملحنين اخرين. ولاول مرة بعد كل ما نتوعد ما يصير، كل ما نتوعد ما يصير، مع الاخ كاظم الجار. يعني عندكم عمل مشترك. نعم. راح نقدم له اليوم ايضا واحدة من الاعمال اللي من كلمات طاهر سلمان، الاخ الشاعر طاهر سلمان. تحياتنا له. تحياتنا. نعم اكيد. يعني وان شاء الله نلقي ان شاء الله من بين هذه الاعمال وهذه الاعمال الفنية اللي ان شاء الله بالطريق لك وان شاء الله راح تقدمها. نحب نسمع من عندك اغنية. هسه يعني مع الفرقة ولا؟ لا مع الفرقة. اي. احنا راح نسمع اغنية مسموعة يعني اللي هي من كلمات فالح حسون الدراجي. تحياتنا له. تحياتنا. والحان كاظم فندي. اسمها شعر الجغابه وشعر الجماعي. يعني على الشياب علينا يعني احنا الشياب. إيه. لا بعدك شباب ان شاء الله. Thank you. جنة وصوتك ناي، شعرك غابة وشعرك ماي، وجهك جنة وصوتك ناي، بس بيني وبينك فرق هواي، أنا بيني وبينك فرق هواي، عمر معدي عمر معدي عمر معدي وعمر الجاي، عمر معدي عمر معدي عمر معدي وعمر الجاي. بيني وبينك فرق كبير، ورايد شوقك مهما يصير، بيني وبينك فرق كبير كبير، ورايد شوقك مهما يصير، وبيني وبينك فرق هواي، وبيني وبينك فرق هواي، وبيني وبينك فرق هواي، أنا بيني وبينك فرق هواي، عمر معدي عمر مولي عمر معدي وعمر جاي، عمر معدي عمر معدي عمر معدي وعمر جاي. بيني وبينك سبع بحور، يا الجفينك من بلور، بيني وبينك سبع بحور، يا الجفينك من بلور، وبيني وبينك فرق هواي، بيني وبينك فرق هواي، بيني وبينك فرق هواي، أنا بيني وبينك فرق هواي، عمري معدي عمري مولي عمري معدي وعمري جاي، عمري معدي عمري معدي عمري معدي وعمري جاي، وشعرك غابر وشعرك ماي، وجهك جنة وصوتك ناي، وشعرك غابر وشعرك ماي، وجهك جنة وصوتك ناي، بس بيني وبينك فرق هواي هواي، أنا بيني وبينك فرق هواي، عمري معدي عمري مولي ولي عمري معدي وعمري جاي، عمري معدي عمري معدي عمري معدي وعمري جاي. الله يسلمك. وإن شاء الله عمرك طويل. الله يسلمك. إن شاء الله. احنا راح نكمل سهرتنا وجلستنا وياكم شبابنا، لكن بعد خلي نروح الفاصل ونرجع لكم. حبة المشاهدين فاصل وراجعين.